السلام عليكم معكم في فيديو جديد وفي تمرين جديد إن شاء الله. Exercice 6, il dit que on définit une loi de composition interne étoile par quel que soit A, B appartiennent à R, l'ensemble des nombres réels, c'est bon, tel que A étoile B est égal logarithme de l'exponentielle A plus exponentielle B. قال لك في la question étudier les propriétés de étoile, c'est-à-dire يقدر يكون étudier زعما ماشي بالضرورة يقدر يكون لا كوميتاتيف اسوسياتيف، يقدر ازيميان لي مونوثر ولا إليمون ريغوليي، يقدر مثلا يتحقوا على ثلاثة وهذا لا، يقدر هاد جوج لا، يعني يتيدي ممكن ولا ماشي ممكن، فهمتي؟ ولكن او لا فهمتوا، ولكن الا قال لك مونطري يعني خصك تخرج النتيجة صحيحة. سي بون، نبينو الأولى. عندنا أولا نكتبو قلنا quel que soit A, B appartient à R. C'est bon. C'est que A étoile B est égal au logarithme de exponentielle. هذه exponentielle غير كتبنا un petit changement. Quel que soit A, B appartient à R. A étoile B est égal au logarithme de exponentielle A plus exponentielle B. نيتيديو اولا ندرسو لا كوميتاتيفيتي. سي بون، نديرو العريضة الأولى لا كوميتاتيفيتي. لا كوميتاتيفيتي ياك كاملين عرفتو لا كوميتاتيفيتي شنا هي، يعني خصنا نبينو اكس ايطوال ايكغيك تيكال ايكغيك ايطوال اكس، اولا ا بي ا ايطوال بي تيكال بي ايطوال ا. مي نخدمو باكس اللي ولفنا حنايا مزيان بحال بحال، سوا اولا كيلكو سوا x y appartient à R. كان علينا نخدمو ب A و B، مي ما عليناش بحال بحال. سي بون، المهم تفهمو هو كلشي. كيلكو سوا x appartient x y appartient à R، on a x étoile y est égal logarithme de l'exponentielle x plus l'exponentielle y qui est égal à logarithme. دايما ملي كيقول لكم مونطري كو هاد لا لوا كوميتاتيف، حاولوا غير تشونجيوها ولا تحسبوا هادي من بعد تحسبوا الاخرى. مي بحال هاد الطريقه اللي غندير دابا طريقه سهله، غنجيب هادي لهادي وغندير هادي البلاصه هادي اكسبونونسيال y بلس اكسبونونسيال x. هادي فاش اش بان لكم هنا، هادي كيبان لي بلا انه هادي هي y ايطوال x، دونك لا لوا اي كوميتاتيف. مزيان، سي بون. ها لا كوميتاتيفيتي. ننتقلو on passe maintenant à l'associativité. L'associativité, c'est bon. بالنسبة للأسوسياتيفيتي الإخوان كاملين عرفتوها، اللي هي x إيطوال y إيطوال z إيكال x إيطوال y إيطوال z، يعني الأقواس كيتشونجاو على، يعني لا بوزيسيون ديال الأقواس كيتبدل. سي بون، نفترضو سوا x y z appartient à R. سي بون، on a quoi x étoile y étoile z شحال كيساوي x étoile logarithme exponentielle y plus exponentielle z qui est égal à logarithme de quoi exponentielle x plus exponentielle ديال logarithme ديال exponentielle y plus exponentielle z qui est égal à logarithme
اكسبونونسيال اكس بلس ليكسبونونسيال مع اللوغاريتم كيمشيو، ما ديروش هكا في الامتحان، مي بحال الا قلتي كنختزلو بهم. اش كيبقى لينا؟ اكسبونونسيال ايكغيك بلس اكسبونونسيال زد، اي هادي دابا اكس ايطوال ايكغيك ايطوال زد، مزيان. ايكوا عندنا اكس ايطوال ايكغيك، نحسبو دابا اكس هادي ايطوال زد كي تيكالا لوغاريتم ديال اكسبونونسيال اكس بلس اكسبونونسيال ايكغيك ايطوال كوا زد كي تيكال اللوغاريتم ديال اكسبونونسيال ديال هادي اللوغاريتم ديال اكسبونونسيال اكس بلس اكسبونونسيال ايكغيك بلس اكسبونونسيال زد اللي هي اللوغاريتم. نفس الشيء هنا، بحال الا قلت هادي كتمشي. عافاكم ما ديروش هكا في الامتحان، كنعاودها وكنكررها جوج المرات ولا ثلاثة. هادي يعني ديك الكربة ما ديروهاش. الا كتلاحظوا الاخوان، لقينا بلي انه اكس ملي كانوا الاقواس هنا لقينا بلي انه كيساوي لوغ اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال ايكغيك اكسبونونسيال زد. نفس الشيء ملي كانوا الاقواس هنا لقينا بلي كيساوي لينا لوغ دو اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال ايكغيك اكسبونونسيال زد، يعني نفس الشيء. سي بون. ننتقلوا دابا لا كوميتاتيفيتي، عفوا ليليمون نوتر. استسمح، ليليمون هو l'élément neutre. سي بون. سوا نعتبر واحد ليليمون نوتر هو او بريم. علاش درت او بريم ما درتش او؟ لانه ليكسبونونسيال كان هنا او، يعني نشونجيو داك او اللي كنا كنعرفو نديرو مثلا او بريم بحال باش ما يدخلش لينا مع ليكسبونونسيال لي ابارتيان مثلا اغ، لانه حنا خدامين في اغ هنا. اغ سي بون. l'élément est soit est l'élément neutre pour la loi étoile ou la R étoile. C'est bon. Alors quel que soit واحد x appartient à R, on a x étoile à E prime est égal à E prime étoile à x est égal à x. C'est bon. هادي راه يقدر كاع ما نديروها، يقدر نديرو غير هادي بلاش، ما غاديش نذكروها. علاش؟ حيت هادي غير بدلنا لا بوزيسيون اللي هي لا كوميتاتيفيتي، وحنا اصلا بينا بلي انه كوميتاتيف، يعني اوتوماتيكمون بلا ما نبقاو نذكرو سميتو العلاقه الثانيه اكس ايطوال او بريم تيغال او بريم ايطوال اكس، يعني يكفي نديرو هادي ايطوال اكس. سي بون. هادي اش كتعطينا؟ كالكو سوا اكس ابارتيان ا لوغ ديال اكسبونونسيال اكس بلس اكسبونونسيال او بريم ايتيغالا اكس. مزيان. هادي دابا نطبقو عليها هادي اكسبونونسيال لوغ ديال اكسبونونسيال هذا بلس اكسبونونسيال هذا ايتيغالا اكس. امبليكو كيلكو سوا اكس ابارتيان ا. الا بغينا نحيدو اللوغاريتم خصنا ندخلو عليه ليكسبونونسيال، يعني الداله العكسيه. سي بون. يعني ليكسبونونسيال بالاكسبونونسيال ديال اللوغاريتم اكسبونونسيال اكس بلس اكسبونونسيال او بريم تيغال اكسبونونسيال اكس. كالكو سوا اكس امبليكو كالكو سوا اكس ابارتيان ا. هادي راه غتمشي مع هادي الداله العكسيه ديالو اكس، يبقى لينا اكسبونونسيال اكس بلس اكسبونونسيال او بريم يتيغال اكسبونونسيال اكس. هذا دابا ديرو ليه هكا مزيان، هذا غيمشي لينا مع هذا. ce qui implique que quel que soit x appartient à R, c'est bon, exponentielle E' est égal à 0, ce qui est impossible.
علاش ماشي ممكنش؟ علاش امبوسيبل؟ لانه شنو الحاجه اللي كتعطينا الاكسبونسيال اس؟ شي حاجه كتعطينا زيرو. اكسبونسيال موان لانفيني هي اللي كتساوي زيرو، حيت هذا كيساوي ان على اكسبونسيال بلس لانفيني. هذا بلس لانفيني ان سور بلس لانفيني زيرو. بلس لانفيني راه ما كتنتميش لاير، اولا ما كنقلبوش على شي حاجه انفيني، كنقلبوا على واحد العنصر اللي بتي، مثلا 2 5 17. المهم ما يهمش يكون فيني، يعني يكون عدد. دونك غنقولوا دونك il n'y a pas d'élément neutre pour. داكشي علاش قلت لكم الا قال لكم البروف اولا التمرين ايتيدي، يعني راه ماشي بالضروره يكون داكشي اللي قال لكم تما. ننتقلوا دابا لا ديرني شوز ليليمون ريغولي. هنا غادي نذكر لكم واحد الغابيل اللي تري امبورطون. rappel sur l'élément régulier. On dit que x appartient par exemple à R, c'est bon, minuscule étoile, et est régulier si et seulement si il vérifie les deux axiomes. Quel que soit x, y, z appartiennent à E. مزيان، هاد x راه هو هذا نيت تيلكو كوا x عفوا x étoile y est égal x étoile z implique que y égale z. et l'axiome الثاني y étoile à x égale à z étoile à x implique que اش غيعطينا؟ x هنا في اليمين، يعني هذا كيساوي هذا. هذا هو ليليمون ريغوليي. شنو هو باللغه العربيه اللي قرينا في الباك؟ هو عنصر منتظم. عنصر منتظم. نعطي واحد ليكزومبل باش يبان لكم المفهوم ديال هذا، ليدي ديال هذا. بار اكزومبل هنا كاين كو سوا اكس y z ابارتيان ار، ياك؟ هنا بوغ لا لوا لاديسيون، بالنسبه لاديسيون عندنا x بلس y ايكال x بلس z، يعني راه اوتوماتيكمون x كيساوي x، يعني بلس يعني x اولا y ايكال z. وبالنسبه للملتيبليكاسيون عندنا x y ايكال x fois y ايكال x fois z، automatiquement y égale z avec x différent de 0. دابا نمشيو للتمرين ديالنا، ليكزومبل ديالنا اللي هو هذا. مزيان، l'élément régulier soit A appartient à R. نختاروا واحد ل A appartient à R par exemple، soit A appartient à R. مزيان، et régulier. نختاروا واحد ل A régulier. استغفر الله، عفوا. Si quel que soit x, y appartient à R, tel que A étoile x est égal quoi? A étoile y implique que x est égal à y. هنا
اختارينا هاد الأ اللي خصنا نبينو بلا أنه غيولي، هاد الأ اللي خصنا نبينو بلا أنه إليمون غيولي. مزيان، قلنا سوا أ أبارتيان أ إغ إي ريغوليي، إمتى غيكون ريغوليي؟ سي كيلكو سوا إكس أبارتيان، إلا كان جوج ديال العناصر دوز إليمون، بحيث هاد العلاقات اللي درت أ إيطوال إكس يتيغال أ إيطوال إيكغيك امبليكو إكس إيطوال إكس إيكال إيكغيك. علاش ما درتش ديال العكس، يعني إكس إيطوال أ إكس إيطوال أ يتيغال إيكغيك إيطوال أ امبليكو إكس يتيغال أ؟ حيت هنا غنقول كار إيطوال إي كوميتاتيف. سي بون، يعني هنا يكفي نبرهن هذه. ملي غنبغي نبرهن هذه غنقول ليه كوم إيطوالي كوميتاتيف الوغ ليليمون اللي اختاريت اي ريغوليي. سي بون، مزيان، كنتمنى تفهموا. سوا اولا عندنا سوا اكس يكريك ابارتيان ا ار. دابا غير هذه الخاصيه ديال هذه، يعني هذا ماشي جواب، هذا ماشي جواب، غير قلنا امتى كيكون ا ريغولي سي هاد الغولاسيون. قلنا سوا اكس ابارتيان ا ار، قلنا ا ايطوال اكس تيغال ا ايطوال ايكغيك، اش غيعطينا؟ امبليكو نطبقوا عليه هاد العلاقه يتيغال لوغاريتم دو ليكسبونسيال ا بلس لوغاريتم دو ليكسبونسيال اكس يتيغال لوغاريتم دو ليكسبونسيال ا بلس لوغاريتم دو ليكسبونسيال ايكغيك امبليكو لوغاريتم. دابا غادي نحيدو عندك اسيدي واحد الخاصيه كتقول بلي لوغ ديال اكس يتيغال لوغ ديال ايكغيك امبليكو اكس يتيغال ايكغيك. داكشي اولا علاش يمكن لينا ندخلو ليكسبونسيال هنا، ليكسبونسيال صافي مشى، غيبقى لينا داكشي اللي في الداخل. مزيان، يعني بحال الا قلتي دخلنا ليكسبونسيال، ليكسبونسيال غيبقى لينا داكشي اللي في الداخل هو اكسبونسيال ا بلس اكسبونسيال اكس كيتيغال اكسبونسيال ا بلس اكسبونسيال ايكغيك. هذا غادي نضربو عليه، سي بون، غيبقى لنا اكسبونسيال اكس يتيغال اكسبونسيال ايكغيك. غادي ندخلو عليه لي لين الالين ولا اللوغاريتم، لوغاريتم ديال اكسبونسيال اكس تيغال لوغاريتم دو اكسبونسيال ايكغيك، سو كي امبليكو اكس تيغال ايكغيك اللي هي هذه اكس تيغال ايكغيك، يعني هاد الخاصيه اولا هذه اللي قلنا في الاول اكس تيغال ايكغيك دو لو ريزولتا. كنتمنى تفهموا. نتلاقاو في التمرين الجاي ان شاء الله، بالتوفيق لكم.